pour les étapes. On commence avec. On commence avec la première étape, c'est le bilan. Quel bilan? Bilan d'ouverture. Donc, la première étape, on prend le bilan d'ouverture. Pour le bilan d'ouverture, qu'est-ce qu'on enregistre? Je le fais le bilan d'ouverture. Le patrimoine de l'entreprise. Le patrimoine de l'entreprise. D'où vient le patrimoine de l'entreprise? Le patrimoine de l'entreprise. Donc voilà pour le capital. Regardez le tableau de bilan. En général, donc voilà, il est obligé d'enregistrer la date. Par exemple, bilan du 1 N. Parce que si le bilan d'ouverture, c'est pour ça que je lui dis 1. Dans la partie gauche, qu'est-ce qu'on a? On a l'actif. Qu'est-ce que ça veut dire l'actif? C'est-à-dire les emplois. D'accord? Qu'est-ce que ça veut dire les emplois? C'est-à-dire les malades. Pour la partie droite, on a le passif. Qu'est-ce que ça veut dire le passif? C'est-à-dire les ressources. Pour le bilan, on utilise le plan comptable, c'est-à-dire les 5 chiffres, du 1 jusqu'à 5. On a le classe 5, ou bien la classe 5 plutôt, donc c'est les financements permanents. Qu'est-ce que ça veut dire le financement permanent? D'après ces financements, le capital, ou le capital personnel, ou la capital associée, ou je ne sais pas, ça dépend. Donc, la classe 1, je vais financement permanent. Pendant la durée de la création ou le travail de l'entreprise, on dit le financement permanent. Comme exemple, on a le capital. Autre chose, le deuxième élément plutôt pour le passif, on a classe 4. Donc, classe 4, c'est le capital كافي باش اننا غادي نديروا la création de l'entreprise. On a besoin aussi les fournisseurs. On a besoin donc les fournisseurs soit à long terme soit à court terme. واش des clients اللي غناخذوا عندهم des fournisseurs اللي غناخذوا عندهم مثلا des immobilisations qui ont avec une longue durée. بحالاش غنشري انا واحد لا ماشين ب 200,000 درهم، غنشري واحد الماشين ب 20 مليون، واش غنكملها في عام في الخلاص؟ لا ما يمكنش، غادي نخلصها على واحد 3 سنين ولا 4 سنين ولا 10 سنين. دونك فوالا هنا المده ديالهم غادي تكون طويله. دونك شنو عندنا هنا سي لي فورنيسور. داكور. لو كابيتال اوسي راه يقدر يكون عندنا حتى فيه لي زونبخان. شنو هما لي زونبخان؟ انا عندي راس المال، داك راس المال منين جا؟ دو فيان هذاك راس المال، سواء عن طريق لا بنك. انا كان عندي واحد ليبارن. كيسكو سا فدير ايبارن؟ كنت دايره واحد وي محمد الادخار التوفير ولا الادخار، واحد الادخار ولا التوفير. دونك هذاك لي بارن كنت جامعه واحد القدر ديال الفلوس وهما اللي استعملتهم كراس المال. او بيان كيكون عندي واحد ليغيطاج. شنو هو ليغيطاج؟ واحد الارث. ان جور كيلكان دونك فوالا الا تروفي واحد لا سوم دارجون دابخي واحد ليغيطاج، واحد الارث. او بيان غادي نمشي انا ما عندي لا ايغيطاج، ما عندي لا ايبار لا والو. شنو غادي نمشي ندير؟ غادي نمشي ناخذ ان كريدي دو لا بونك. دونك هادو كاملين فين غنلقاوهم داخلين هنا كلاس 1. بالنسبه للفورنيسور انايا عندي مثلا غنمشي عند واحد الفورنيسور نقول لي انا جو في كريي واحد لونتربريز ديال لا برودكسيون. هذا جي بوزوان مثلا واحد لا ماشين كيف ما قلنا كدير واحد 300,000 درهم ولا 200,000 درهم. شحال غادي تقدر تقسمها لي في البيع؟ انا جو في دوني واحد لافونس ديال 50,000 درهم اي لو ريست il faut me partager pendant la durée ديال لونتربريز. يعني غادي نعطيك واحد لافونس ديال لو ان كار ولا دو تيير ولا جو سي با وما تبقى. في هذه الحاله على من غنهضروا على فورنيسور حيت حنا شرينا من عنده ولكن المده ديالو ا لون تيرم. هذه ماشي اشا، ماشي شرينا من عند ديك شرينا وحده اخرى، يعني المده ديالو ما كتكونش عام. اين فوا غادي يكون عندنا فورنيسور ولكن دي موبيليزاسيون، فورنيسور ديال التجهيز ماشي ديال البيع والشراء. هذاك الفورنيسور اللي كنشري من عنده نعاود بحاجه نقل فيها البيع ما كيفوتش ليا المده ديال الخلاص عام 6 شهور 7 شهور، المهم قل من ان نون. او troisièmement كلاس سي باغ اكزومبل بحالاش كلاس سي هو مثلا ملي غنقولوا حنايا البنكه ديالنا كتسالنا
بحال اش كتسنى بحال افي انا شريت واحد السلعه داكور وما عنديش الفلوس دابا غادي نعيط للبنكه ديالي غنعطي واحد لافي لداك كومون هذاك الفورنيسور اللي شريت من عنده وغنقول للبنكه راه داك الفورنيسور غير صرفوا ليهم يعني ديك الفلوس البنكه بقات كتسالهم لي واحد الشهر ولا شهرين عاد باش غنرجعهم ليها ولكن بيان سور بالمقابل. اذا فاش غنقولوا حنايا شنو هو عندنا السول ديال البنكه غنقولوا ناقص 10000 درهم ناقص 8000 درهم ناقص سيتادير البنكه هي كتسالنا ديالنا ممكن هذا القضيه غير هو بالنسبه للاكيس لا ما كنقولوش ناقص شحال عندك الفلوس في لاكيس تقول لي عندي ناقص 3000 درهم لا يا عندي فلوس في لاكيس يا ما عنديش يا كاينين بليس يا زيرو ولكن موا ما كايناش. باغ كونطخ بالبنكه وي نقدروا نكونوا حنا ديبيتور عندنا سول ديبيتور ونقدروا يكون عندنا سول كريديتور بالنسبه لا بنك صافي. اما لاكيس نو توجور كيكونوا عندنا لاكيس كتكون سولمون اسبيس هذه باش كتكون عندنا هنا لا ريبريك 55 فقط. منين غنجيو لاكتيف on commence avec classe 2. شنو هو الكلاس 2 c'est-à-dire les immobilisations. Qu'est-ce que ça veut dire les immobilisations? Tout ce qui est équipement de l'entreprise. يعني كل ما هو تجهيز بالنسبه للمقاوله comme les mobiliers de bureau, comme matériel informatique, comme les matériels outillage, c'est-à-dire les machines industrielles. Voilà tout ce qui est équipement de l'entreprise, il appartient dans la classe de la création des papiers, c'est-à-dire on a en valeur, on a les bâtiments, on a les terrains. هادو كاملين كيدخلوا لينا في كلاس دو كيتسموا لي زيموبيليزاسيون. شنو هما الحوايج اللي ما كيتحركوش يعني كيكونوا ثابتين في المقاوله؟ كاينه كوربوريل وكاينه انكوربوريل وكاينه فوالا دونك سا ديبون هادو في البلون كونطابل باش تاخذوا الديتاي ديالهم. دونك فوالا عندنا لي زيموبيليزاسيون. دوزيامون لو دوزيام كلاس سي كلاس 3. هاد كلاس 3 شنو هويا؟ حنا فاش يلاه غنديرو غناخذوا تو سكي مارشانديز كيتسمى كلاكتيف سيركولا كيسيركول. شنو هي سيركول؟ كتخرج وكتدخل. شنو هما الحوايج اللي كيدخلوا عندنا المقاوله وكيخرجوا؟ هما لي مارشانديز. اوتر شوز ما عندناش المارشانديز بوحدها حتى لي كليون. Voilà, donc on peut dire les matières premières ou bien en général on dit les matières marchandises. On a les clients. Les clients aussi. واش دائما عندنا les mêmes clients? Non, des fois qu'on a les clients, d'autres fois on a d'autres clients et ainsi de suite. Donc ça dépend du besoin des clients. Classe 3, c'est-à-dire l'actif circulant. Et dernièrement, on a classe 5. Regardez là. On a classe 5 fait le passif, on a classe 5 fait l'actif. Cette classe 5 de l'actif, on a la rubrique 51. La rubrique 51 51 بحالاش. يعني عندنا الفلوس في البنكة. يعني عندنا الفلوس في عندنا الفلوس في البنكة وعندنا الفلوس في لاكيس. لا بونك 51 41 هذا هو الكونت ديالها وبالنسبة للاكيس عندنا 51 61. ولكن ضروري في الاخر خاصنا نلقاو ليغاليتي اونتر توتال اكتيف خاصو يساوي لنا توتال باسيف. هذه سي تري امبورطون سي اون الا ما كانش عندي انا ليغاليتي كومون ما بين الباسيف والاكتيف داك اللي كيخرج لنا هو الكابيتال. سا ديبون لي دوني يا كيكون كابيتال يا كتكون ريزولتا داكوغ. حنا غنشوفو دابا بالنسبه لينا حنا هذا شفت كيسال 10 مليون انا عندي واحد 10 مليون بغيت ندير بها مقاوله. هذيك 10 مليون غنجي نحطها هنا وغنبدا نفرقها. شريت منها المحل او لا كاس من المحل شريت منها الماتيريال جهزت منها درت منها لاميناجمون شريت منها شويه د السلعه واحد مثلا 20 دير واحد جو سي با واحد 2 مليون ديال السلعه وما تبقى حطيته في البنكه وحطيت واحد 5000 درهم في لاكيس اسبيس رجع بسر وحطيت واحد 1.5 مليون مثلا ولا جوج في البنكه. دونك هذا هو كيفاش كنقسموا. هذا كيتسمى سولمون بيلون دوفيرتور با زونكور كومونسي لاكتيفيتي باقي حنا ما بديناش لاكتيفيتي داكور. Une fois غادي نبدا لاكتيفيتي اشنو درنا بيلون دوفيرتور. لا دوزيام ايتاب كيتسمى هذا سي بتي ا. عندنا بيلون فان شنو هو فان ديكزيرسيس او بيان لو كلوتور ديال ليكزيرسيس. كلوتور شنو هو الكلوتور؟ هو لا فان ديال انتاج كون هاد اون فوا كنقولوا فان ديكزيرسيس هاد واحد كدوز عليه 12 شهر لو 31 12 ان. Dans ce cas-là, كيدخلوا عندنا d'autres activités. يعني بالنسبه لهاد لي كليون دابا هنايا قلنا كلاس 3 يلاه سولمون كنكون عندنا غير مارشانديز. واش باقي كاين عندنا الكليون فاش يلاه كنحلو باقي حنا يلاه كنصايبوا في المقاوله يعني مازال ما بديناش وكنبيعوا وكنشريو. اين فوا غنبدا نبيع ونشري غادي يدخل تزاد عندي هنا كليون هنا غيتزادوا عندي الفورنيسور ديال السلعه. دونك هذوك ماشي الفورنيسور ديال التجهيز حيت كاينين الفورنيسور اللي كناخذ عنده الماتيريال ديال التجهيز
وكاين الفورنيسور اللي كنبقى نشريو عنده ونبيع ديك السلعه اللي تناخذها عنده كنعاود نقلب فيها البيع. علاش؟ لان انا سوسيتي مثلا ديال الكوميرسياليزاسيون جو سي با، مثلا ديال الاندستري غادي نشري الماتيير بروميير. الا كنت انا شركه صناعيه غنحتاج انا لي ماتيير بروميير اي ان سو دو سويت. دونك هذاك البيلون فان ديكزارسيس شنو كيتزاد فيه؟ كيتزادوا فيه لي كليون كلاس 3. شنو كيتزاد فيه؟ كليون ياك. كيتزاد فيه كلاس 4 شكون هما؟ لي فورنيسور ديال المارشانديز. وشكون هاد بليس الماتيير بروميير. وهنا كليون قلنا على حساب اشنو كتزاد حاجه اخرى تري امبورطون اللي هي مهمه كنخدموا عليها حنا. شكون هي؟ كلاس 1 اللي كتزاد لينا هنا شكون هي؟ ريزولتا. لا ماشي الكابيتال كيبقى ستابيل، العام الجاي يقدر يتزاد فيه، مي ماشي كيتزاد فيه. هو ملي كنقيموا المقاوله حنا شرينا المره الاولى مثلا دازت 6 شهور، حنا محتاجين 10 البيسيات، زادوا عندنا لي كليون دازت 6 موا زدنا واحد 4 ديال البيسيات. فوالا اذا الاخر ديال العام ولا عندنا 10 ديال كانوا عندنا 10 زدنا 4 ولا عندنا 14. اذا ديك 14 بيسي اللي زدنا تزادت في الكابيتال. هي في البيلون ديال العام 1 بلس 1 كيولي راس المال ديال المقاوله مزايد بواحد العدد ديال التجهيزات. اما ماشي اوبليجي، نقدر انا هذوك الماتيريال اللي شريت المره الاولى راه كافي ليا، ما محتاجش انني نزيد واحد اخر. كتزاد عندنا واحد الحاجه اخرى مهمه هنا في الاخر ديال العام 31 12 هي اللي كنا في كلاس 1. شنو عندها؟ لا ريبريك 119. شنو هو البلون كونطابل؟ ريزولتا نت اكزرسيس. بلون كونطابل دونك ريزولتا نت اكزرسيس كتزاد عندنا هنا 100. هذا كيتسمى بوست هنا 19. هذاك البوست 119 هو علاش خدامه هادشي علاش خدامه هو علاش دايرين حنا ديك الكونطا باش نلقاو ديك الريزولتا واش حنا رابحين ولا خاسرين. هذيك الريزولتا هي كيكون عندها لو سين بلس سيتادير كتكون عندنا شنو هي بروفي. شنو هي بروفي؟ ربح هي بينيفيس داكور. هي كيكون عندها موان عندها بيرت يعني اش خساره. هنا عندنا ربح ولا عندنا خساره. الا جمعنا هذا الشيء اللي عندنا هنا ونقصنا منه هادو الا هذا الرقم هذا ولقينا بيناتهم كاينه زياده، كاين زائد فرق بيناتهم. الا شدينا في الاخر ديال هاد لادات هادي شدينا التوتال ديال الاكتيف ونقصنا منه التوتال ديال الباسيف ولقينا زائد. هذاك الرقم اللي هو زائد هو باش المقاوله ربحات. داكور. هو البوست 119 كومون هو 19 هو داك 119. الا شدينا عندنا بينيفيس هنايا دونك هنا ربح. الا شدينا هاد التوتال ديال لاكتيف ونقصنا منه التوتال ديال الباسيف وخرج لنا ناقص. دونك هنا عندنا خساره. باش نيكاليتيو دابا هذاك الرقم اللي كيتزاد عندنا هنايا يا زائد وناقص سا ديبون لي دوني اللي كيكونوا عندنا. واش حنايا بزاف لو كليون خلصونا بزاف دونك مادام خلصونا سيتادي ولا عندنا زياده. مادام كاين عندنا ديك الزياده اذا عندنا ربح. وهاد الريزولتا هادي هي باش كنخدموا حنايا هذاك لياس. دابا هاد لياس اللي كتكون هنا عندنا هنايا الا كتشوفوا هادشي راه في لورغانيزاسيون دي زونتربريز عندنا الار سي. شنو هو؟ لو روجيستر دو كوميرس. اي مقاوله عندها سجل تجاري ديالها. بحال بحال غادي تقولوا نتومايا الي انغوجيستري دابخي لو تريبيونال كوميرسيال كتكون مسجله في المحكمه التجاريه. دونك المحكمه التجاريه الا كانت شي نزاعات قضائيه او ما اننا مثلا ما خلصناش شي حاجه ديال الضريبه ولا شنو، اذا المحكمه التجاريه هي اللي كتتبع هذيك لا بروسيدور كوميرسيال ديال المقاوله. ما غاديش نقول انا كوم لا سيان. بوركوا باسكو عندنا دوطخ سيان عندنا دوطخ نيميرو. كاينه لا باتونت. شنو هي لا باتونت؟ هو الرقم الرخصه ديال ديك المقاوله بحال لو نيميرو دو لوتوريزاسيون ديال هذيك لونتربريز كتكون هي اوتوريزي. نو سي با معترف بها. معترف بها معترف بها سي اوتر شوز. كيف تقولوا معترف بها كومون دي واش مثلا الي ديفيني دابخي مثلا الفورماسيون. غادي نجي نقولوا حنا كيلكان اللي هو يا جزار كومون دي سي تا بوشري نو وغيجي يدير الدومين ديال التعليم قال لك صوف الا جاب واحد اخر هو عنده راس المال الفلوس ولكن غيجيب ناس ديال التعليم هما اللي غادي يحطهم مثلا في لا جيستيون، غادي يحطهم في كومون دي في بوغ لا بيداغوجي، غادي يحطهم في لو سويفي ديال الفورماسيون. مي هو راسو غيجي وقت تما هو كومون دي الى لا مونتاليتي ديال لا كوميرسياليزاسيون بليتو ديال لا فيوند
يعني كيعرف يبيع ويشري في لافيون، وانت غتهضر مع الفرونسي يقول لك شنو كتقول. اذا واش هذا معترف به في الدومين؟ غير معترف به لانه هو ما عنده علاقه بالدومين. اوتر شوز غادي ياخذ الرخصه في حاله ما الا جاب ناس ديال الدومين غيجي يدفع الدوسي. انا عندي راس المال ولكن غادي نجيب كيلكان اللي عنده واحد الاجازه او اللي عنده باك بليس 2 اللي هو في الدومين ديال التعليم وهو اللي غنحطو غنبدا نخلصو الشهر. اما كو انا هو لو جيرون وانا جو كوميرسياليز دون لو دومين دو لافيون نو دونك ما معترفش بيا في المجال ديال التعليم. فهمتي شنو هي معترف به؟ اما معترف بها سي اوتوريزي. انا عندي مقاوله داك الزرع عنده الحق يدير المدرسه ولكن ما عندوش الحق يسيرها. هو عنده الحق يستثمر في المدرسه مي يجيب ناس ديال التعليم هما اللي يدخلوا فيها لي ليغال. اذا ملي غنقولوا هنايا لا باتونت الرقم ديال الرخصه يعني مرخصين دابخي لو دومين ديال لونسيونمون. عندنا لياس. هاد لياس هي المهم هو ليدونتيفيون فيسكال هو بحال نقولوا حنا الرقم التعريفي ديال المقاوله او لا كارت ناسيونال. كنقولوا حنا بالنسبه لي زوتريما عندنا لا سيان لو كود ديدونتيتي ناسيونال بطاقه التعريف الوطنيه. حتى المقاوله عندها واحد بطاقه التعريف الضريبي عندها رقم تعريف ضريبي. هذاك الرقم التعريف الضريبي هو اللي كيتسمى لياس اي اس. اذا هاد الار هذه عندها علاقه بالاي اس. شنو هي الاي اس؟ لامبو هنا سور سوسيتي. هذا هو التعريف الضريبي. اذا انا المقاوله عندها واحد لونجسترومون في المحكمه التجاريه الا كانت نزاعات او لا ما مخلصش الضريبه يعني تما غادي تاتاكا. وعندها واحد التعريف ضريبي بوغ سويفي لي زامبو. خرجت لينا هذه زائد راه غنخلصوها غنمشيو نخلصوها على حساب داك المونطون اللي خرج لينا. اش غنخلصوا لياس. خرجت لينا ناقص غنخلصوا لا كوتيزاسيون. شنو هي مينيمال؟ شنو هي لا كوتيزاسيون مينيمال؟ هي المساهمه الدنيويه. دابا حاليا محدينها في 3000 درهم. الدوله دابا لا لوا ديال لي زامبو بوغ لياس ils ont enregistré la somme ديال لياس في 3000 درهم. قبل افون لو كومون ديال الحكومه ديال بن كيران كانت 1500 درهم. كانت عندنا الغوفرنمون ديال بن كيران كانت قبل منه كانوا دايرينها في الحدود ديال 1500 درهم. الا ما ربحتي والو يعني خرجتي قد المداخل قد داكشي اللي خرجتي قد لي شارج كتخلص هذاك 1500 افون. كنتي خرجتي خاسر واخا انت خاسر كتخلص 1500 كنقول انا افون. مي ديغنيغمون هذيك 1500 ولات 3000 درهم. ولكن الا ربحتي كنقولوا فوق من 10000 درهم فوق من مليون كتخلص بورسونتاج. مثلا انايا جو رياليزي واحد لو شيفر دافير ديال 40000 درهم ربحت 4 مليون في العام. هذيك 4 المليون هي غنخلص عليها 10% ولا 20% ولا 30%. تخلص الضريبه سا ديبور الربح اللي عندك انت. البورسونتاج ديالو كاين واحد الباغيم داكور ما بين مثلا غنقولوا حنا مليون و 4 المليون ها شحال غتخلص في المية. ما بين 4 المليون و 6 المليون هادشي كامل غادي نشوفوه في لياس. وإلا بغيتو نتوما تاخذوها كوم اون كولتور جينيرال وخاصكم تعرفوها وتشوفوها غتشيرشيو هنا لو سي جي اي. شنو هو لو سي؟ غتلقاوه في الانترنت في البي دي اف ممكن تحطوه في البورطابل ديالك اصلا ما فيهش بزاف. شنو هو لو سي؟ لو كود جينيرال ديال هاش ديال لامبو. هذا فيه لي زامبو فيه لي طو ديال جميع المجالات ديال الفلاحه ديال الصناعه ديال التجاره ديال لي طو ديال ليكزونيراسيون ديال الماجوراسيون ديال دي ديديكسيون اي حاجه بغيتو تعرفوها سواء بغيتو تاخذوا بالعربي ولا بالفرنسي سا ديبون. شوف نتوما المهم ليسونسيل هو نعرفوا حنا لي طو شحال خصنا نخلصوا امتى خصنا نخلصوا امتى ما خصناش نخلصوا شحال لا ديوري ديال ان مثلا يلاه غادي نصيب مقاوله واش غيعيا فيهم لي 3 سنين ولا غيعيا فيهم لي 5 سنين شحال داكور هو لي طو سو دو سويس. اذا قلنا داك 119 هو اللي كيبقى يدور عليه امتاش كناخذوه حنا في لو 31 12 ان تما فاش كنديرو فوالا لو بيلون. كاين عندنا دو تيب دو بيلون. كاين عندنا لو بيلون دو لوفرتور اي لو بيلون دو فان ديكزارسيس هو اللي كيدار. وكاين عندنا واحد لو بيلون اللي هو اكسيبسيونيل جي با اوبليي سكو جو فو في دي داكور. عندنا ان بيلون اكسيبسيونيل كيكون عندنا واحد البيلون اللي هوايا خاص في حاله الا جيت واحد النهار انا بغيت ندير لاغي ديال المقاوله ديالي جو في ديسوليسيون. دونك غندير لا ديسوليسيون ديال المقاوله. شنو هي لا ديسوليسيون؟ غندير دي هاد الكلمه حتى هي عقلي على راها ديسو. شنو هي لا ديسوليسيون؟ الحل ديال المقاوله. الحل شنو هي الحل؟ ماشي نحل عندي سؤال وغندير الحل ديالو لا غنحل المقاوله صافي غنفككها الحيد انا ما بقيتش ندير هاد المقاوله ما
غنقول انا غنسد المحل وغادي نحيد الطبالي وغادي ترجع مثلا لواحد المقر اخر، ولكن لا، خاصني دوك الوثائق اللي انا درتهم، خاصني بحال اللي غتقول انت داير كونط بونكير، منين انت هذاك الكونط ما بقيتي كتحط فيه الفلوس وما كتخرجهم، صافي غتمشي بحالك، نو غتمشي عند البنك وغدير دوموند ديال لاغي ديال داك الكونط. اذا حتى هذيك المقاوله الا انت ما بقيتيش خدام بها خاصك تاغيتيها. هذه كلمه اغيتيها غنوقفها، كتسمى لا ديسوليسيون ديال المقاوله، غنحلها حيت المقاوله كيكون المده ديالها. شحال قال لكم الاستاذ ديال الاورغانيزاسيون؟ شحال المده ديال المقاوله؟ كومبيان دان؟ شحال من عام المقاوله؟ شحال كيكون فيها من عام؟ شحال قال لكم؟ ايه لا، المده ديالها المحدده العاديه ديال المقاوله بصفه عامه 100 عام. دونك لا ديوري ديال لونتربريز ديال لا سوسيتي ولا لونتربريز اون جينيرال كتكوني 100 عام، 100 عام. السادة ما كملتش 100 عام السادة. لا هذه ما كملتش 100 عام، صافي غادي نحلوها. انا بغيت نوقفها هي غادي نبيعها لواحد اخر. ممكن المقاوله كتباع، شنو كيتباع فيها؟ كيتباع فيها الفون كوميرسيال، صافي كيجيو يدخلوا الناس اخرين عادي صافي. بلاتي انت دابا غادي حنا كاع شنو هو السن اللي ما غنقولوش هو ماشي قانوني، السن الشرعي ديال الاصفار كاين اللي لو ماكسيموم غيوصل ل 100 90 عام 80 عام، ولا وصل شي ل 100 عام الحمد لله. دونك حنا تنهضروا على لاج ديال الانسان اللي كيسير ديك المقاوله، فهمتي؟ اما من ورا ديك علاش كتسحب لي المده زعما ديال الشركه كامله؟ اي المده ديال الشركه شكون اللي كيسير؟ شنو كيديرها؟ بلاتي يقدر غير هو المقاوله ديك الساعه غادي تغونوفلا، يعني الوراق ديالها غيتجدوا ليها، ولكن غيبقى نفس الاسم، غيبقى داك بغاو يخليوها نفس الاسم غيخليوها. بغا يديروا لها دوك اخرى كاينين المقاولات اللي وصل عندهم حتى جو سي با 300 400 مين. هو حنا كنهضروا على داك السيد اللي خلق ديك المقاوله هو شخصا، ما عنده لا ولا حتى حاجه بوحديتو، داكوغ. اذا المده ديالها عام، مده ديك العام صافي راه يقدر الحل ديالها كيكون طبيعي ناتورال. الحل ديالها شنو كيكون؟ يعني واخا ما نديروش لها لا ديسوليسيون، حيت هو في لا كرياسيون ديالها في لو ستاتيو في القانون الاساسي كيقول لك القانون التاريخ كومون دي السن ديال المقاوله، السن ديال الجمعيه، السن ديال التعاونيه، السن القانوني شنو هو 100 عام. هذه قانون، لا هو الدستور ديالنا هكا كيقول، فهمنا؟ دونك حتى لهنايا هاد لا ديسوليسيون قلنا كدار في حاله انا الا ما وصلتش لهذا. دابخي كتجي واحد ليكسيبسيون، انا بغيت نحل المقاوله، بغيت نساليها داك الساعه انا جيت خدمت واحد 10 سنين و 6 اشهر. اذا ديك 6 اشهر اللي زايده غنمشي ندير ليها البيلون ديالها، واخا هي باقا ما كملتش عام، غير 6 اشهر ياك. العام الاول كندير البيلون، الثاني ثالث 10 سنين. دابا انا بغيت نمشي نخرج للمغرب ولا جو سي با، ولا باغا نشونجي لاكتيفيتي. اذا ديك المقاوله غنحل هذيك 6 شهور اللي دوزت ديال 11 العام ال11 لو 11 اني، لا 11 اني بلوتو، هذيك غادي ندير ليها بيلون ديالها كيتسمى بيلون اكسيبسيونيل ديالها ديال لا ديسوليسيون. ديك 6 شهور شنو دخلت اشنو خرجت، واش كنت داخله انني كتسالني الدوله الضريبه ولا انا كنسالها، وكنقاد البيلون ديال هذيك 6 موا.